السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم. مسلسل أعلى نسبة مشاهدة. بعد انتهاء المسلسل حابة أقول رأيي في كلمتين. المسلسل يستحق أن هو يكون المسلسل رقم 1 في الدراما المصرية لرمضان 2024. ليه بقى المسلسل ناجح بنسبة عالية جدا ويستحق المشاهدة مرة واثنين وثلاثة، ويا ريت يكون له جزء تاني؟ المسلسل بداية من القصة، السيناريو والحوار، الإخراج، الفنانين كل واحد واخد الدور صح جدا. بداية من بطلة المسلسل سلمى أبو ضيف. سلمى يعني غول تمثيل، ممثلة متفوقة على نفسها في الأداء. عملت المسلسل يستحق فعلا أن يكون المسلسل رقم 1. بداية من الأم انتصار بتعرف تغير جلدها مع كل شخصية بتقوم فيها. يعني لو بتعمل مسلسل تراجيدي، كوميدي، أي نوع من الأنواع بتلاقيها جاهزة، بتأدي الدور كما يجب. يعني كانت بتعمل قبل كده مسلسل زاد، عملت دور الأم ودور الجدة وبإتقان شديد جدا. برضه في المسلسل يعني لا شعرها عاملاه الشعر الطبيعي بتاعها، ولا حاطه نقطة ميك اب، طالعه بالشخصيه بتاعتها زي اي ام من حي شعبي، بتأدي الدور ببراعه. الاب محمد محمود زي الابهات اللي في الاحياء الشعبيه، الراجل المطحون التعبان الشقيان اللي طلع على المعاش وبدور على لقمه عيش في شغل تاني، مطحون طول الوقت. على قد ما بيقدر بياخد باله من بناته، بيحافظ عليهم، بيحبهم، ولكن على قد حبه ليهم وحنانه عليهم، على قد لما بيغلطوا غلطة يعني ما بيسيبهمش، بيقطعهم من الضرب. ولكن هو شخصية يعني الأداء بتاعه طبيعي بطريقة مش طبيعية. الأخت الكبيرة اسمها داليا يوسف تقريبا، رائعة، اكتشاف جديد. الأخت بقى اللي هي نسمة كاريزما اللي هي ليلى أحمد زاهر. الأخت بقى اللي هي الحقودة الغلوية السوداوية من جوه، اللي بتغير من أختها، اللي نفسها تتشهر حتى ولا على حساب أختها. ما عندهاش مانع ان هي تفضح اختها وتعمل فيديو وهي بتسحلها في الشارع وبتجيبها من شعرها وبتشتمها وبتقول لها انا بكرهك، وبتعمل لها فضيحه في سبيل ان هي تتشهر، او بتعمل اي حاجه من بيتهم من حياتهم، فاتحه لايف بتتكلم على بيتهم، امها تعبانه بتصور من المستشفى، بنت يعني ايه بتدور على الشهره باي شكل، وهي اللي بتزق اختها طول الوقت ان هي تطلع تعمل اللايفات من التيك توك. في البداية أنا كنت بتابع المسلسل يعني تعاطفا مع الشخصية بتاعت شيماء اللي هي سلمى أبو ضيف، اللي هي أمها دايما ظلماها وقهراها، ضدهاش حلو، ما بتكلمهاش حلو خالص، دايما تقول لها تعايرها وتقول لها انت ما اتجوزتيش علشان انت مالكيش اي لازمه، انت فاشله، كل حاجه في الحياه. ما البنت شافت نفسها ان هي ما تسواش اي شيء، يعني حبت واحد ضحك عليها، عمل علاقه مع اختها، ما فيش حد بيديها اساسا خالص اي احساس بان هي ليها لازمه. فالبنت لما لقت ان في دعم من الناس بيحبوها حتى من ورا الشاشه، حبت الشهرة، حبتها لان هي يعني محتاجه الحب والحنان والكلمه الحلوه. فالبنت ما كانتش عارفه النتيجه اللي هتوصل لها. شويه شويه لما بدات تتشهر، اتعرفت بقى في النهايات خالص، اتعرفت على الراجل اللي اتجوزها اللي استغلها وكان بيديها انواع من الحبوب، وبدات تخش في ليفل تاني خالص بقى، زي البنات بتاعت التيك توك بقى اللي جسمها بقى بتعريه، بتلبس لبس مش من اللي البنات بتلبسه من الطبقات المتوسطه حتى، لا خلاص بقت بتشرب سجاير، اتكيفت حياتها زي ما الراجل اللي اتجوزها ظبطها بيه. بدات بقى تعمل الحاجات بتاعت البنات بتاعت التيك توك، اللي هي حتى ولو ان جوزها هو اللي ضاغط عليها وضربها وقال لها هتكملي وتعملي، ولكن من البدايه هي عندها استعداد. يعني هي حته الشهره خلاص، احنا قلنا من البدايه هي كانت طيبه وغلبانه ومقهوره ومظلومه، سنه خلاص بقى هي سابت بيت اهلها، والاهل لما يعني ما بيحتووش البنت
فالبنت ممكن تهرب، ممكن تعمل اي حاجه، لان من البدايه بيكون البيت ان هم بيراقبوا بناتهم، بياخدوا بالهم منهم، بيشوفوا موبايلاتهم. البنات بتقفل على نفسها الباب، بيعملوا ايه الساعات دي كلها؟ يعني المفروض ان بيبقى في رقابه. وطبعا الناس اللي هي مطحونه بقى في الشغل، الام بتساعد الراجل، مديونين عليهم فلوس، مش عارفين يدفعوا الايجار، فالناس مطحونه مش واخدين بالهم من ولادهم على قد ما بيقدروا. لكن شيماء انجرت للبنات بيعملوه بقى. الزوج بقى دخلها في الليفل الاعلى بقى، يعني الابلكيشن اللي قال لها عليه، لا انت بقيتي صاحبه وكاله وتدخلي وتطلب البنات وتخليهم يدخلوا ويفتحوا لايفات ويعملوا ابلكيشن، ده اللي هو اسمه متعني. نفس القصه بتاعت حنين حسام ومودة الادهم، وعلى الاخص حنين. يعني انا عجبني قوي فيديو حد عامله بيقارن المحاكمه في نهايه الحلقه بتاعه شيماء اللي هي كوبي من المحاكمه بتاعه حنين. هو جايب المحاكمه دي والمحاكمه دي، والبنت بتقول للقاضي اعتبرني بنتك، يعني متاخد من الواقع، القصه متاخده من الواقع، وده سبب النجاح بتاعها، ان قصه واقعيه من الحياه اتعاشت ولا زالت بتتعاش. يعني الناس على التيك توك، انتوا عارفين التيك توك بيطلع منه ايه كل يوم. حاجه تانية جابها البنت وهي كانت بتفتح لايفات، اللي هي حنين، اللايفات بتاعتها كانت بتقول للبنات ايه، بتقول لهم ان هي محترمه ولازم تلبسوا لبس محترم، وانا ما بحبش الابتذال، وانا ما بحبش الحال المايل، وانتوا زي ما انتوا نفس الكلام كوبي. هو اللي عمل الفيديو جايب نفس الكلام اللي شيماء بتقوله في اللايف بالكلمه وبالحرف الاثنين. يعني انت يعني بنسبه كبيره جدا هو واخد القصه الحقيقيه بتاعت حنين حسام، وطبعا ومعاها مودة الادهم. من الاسباب اللي خلت المسلسل الناس تتعايش معاه وتحبه وينجح نجاح مش طبيعي، ان قصه واقعيه. يعني احنا لما ندخل على التيك توك، انا عن نفسي ما عنديش حساب على التيك توك وما بدخلش، لكن في ناس بعينها كده بتحب تدخل تجيب لنا لقطات معينه وحاجات بينشروها على كل المنصات، فغصبا عننا بنشوف ده. غير ان لما بيسلطوا الضوء عليهم والبنات دي بيتقبض عليها، المواقع الاخباريه كلها بتتكلم عنها. فانتوا عارفين المنصه دي يعني اللي بيدخلها بنات راحه بلا رجعه. البنات دي بتبقى داخله عارفه هي داخله تعمل ايه. البنات دي بتتنازل عن اي حاجه، يعروا جسمهم، يتكلموا الفاظ خارجه، يقولوا اي حاجه في سبيل ان هم ياخدوا فلوس كتير. يعني هم حتى مش بنقول اكل عيش، داخلين بيصنعوا محتوى محترم علشان يعيشوا منه، لا، دول داخلين من البدايه مبتذلين، لبس عري، حركات، الفاظ، رقص، اي حاجه، يعني متنازلين عن كل حاجه فيها ادب. لكن دول انتوا لو انتوا قبضتوا على 20 كل يوم، فانتوا هيطلع لكم، يعني التيك توك ده بيفرز يوميا كميه بنات وستات، يعني استغفر الله العظيم، انا مش عارفه يعني المنصه دي عندنا يعني هتفضل لحد امتى الناس فاتحينها وبيشتغل عليها. والغريب ان هي الاكثر منصه على الاطلاق في الشهره والاعداد، الناس اللي جواها اللي بيدخلوا يوميا، الناس اللي لها حسابات، الفيديوهات، كميه الفيديوهات حاجه يعني ارقام فلكيه. فلو احنا القصه اساسا بتتكلم عن ان يعني كل واحد يحافظ على بناته. في ناس اتأثرت قوي بالمحاكمة بتاعت شيماء والكلام اللي قاله ابوها، وهو بيقول ان هو راجل تعبان وشقيان وكان بيشتغل راجل محترم في الحكومة، ولما طلع معاش اتبهدل واتهان واشتغل خطاط، وبعد كده اشتغل في طشة الملوخية اللي اتعملت له الفيديوهات. والكلام المؤثر اللي هو كان بيقوله، البنت كمان وهي بتتكلم في الاخر ندمانه وبتقول ان هي ما كانتش تقصد وما كانتش تعرف. في الغالب بيكون ان كل البنات دي عارفه هي داخله، ولكن شيماء في المسلسل القصه متجسده على ان البنت يعني مقهوره، واللي عملته ده يعني وصلت له مش بمزاجها، وان جوزها ضغط عليها ولما رفضت ضربها. ولكن في الواقع الاكثر ان في بنات بيضحك عليها، وفي بنات هي داخله بمزاجها
عشان الفلوس والدولارات والشهره والحاجات اللي زي كده. المسلسل في مجمله كله اداء الممثلين ولا اروع، ولا غلطه في اداء كل الفنانين، حتى جوز اختها اللي طالع يعني الواد المجرم اللي بيستغلها وعايز ياخد من وراها فلوس، لكن قصه كلها اداء، تمثيل، اخراج، قصه، سيناريو، حوار ممتع، رائع رائع لاقصى درجه. انا شايفه ان التمثيليه وراها اهداف، وان هي كل واحد يخلي باله من بناته، وان البنات بالذات اللي في السن المراهقه، والبنات اللي لبسها بدأ يتغير كده، الامهات والابهات اللي بياخدوش بالهم من بناتهم. يعني احنا لو بنقول كل البنات اهاليهم ما بيعرفوش عنهم حاجه اللي بيطلعوا على التيك توك، لا طبعا في كتير جدا اهاليهم بتشتغل معاهم. يعني مودة وحنين كانوا اهاليهم بيطلعوا معاهم في فيديوهات، والام كانت بتطلع وبتدافع عن بنتها وعارفه بنتها بتعمل ايه. يعني مش كل الناس ما بتبقاش عارفه، لا في كتير جدا عارفين. احنا دلوقتي بنتفرج على البنات وبس، هم ده ستات كبيره في السن ورجاله وبيطلعوا يعملوا حركات هرتله وضحك وهزار ورقص وحاجات ما تلقش بسنهم، ولكن داخلين التيك توك علشان يتربحوا من وراه باي شكل. عموما لو انا بتكلم على رايي الشخصي في المسلسل، فانا بقول ان شابوه لصناع العمل، بصراحه يستحقوا ان المسلسل ياخد الاكثر مشاهده فعلا على اسم المسلسل. الناس دي تعبت في المسلسل قوي بجد. شابوه ليكم، وكل سنه وانتم طيبين. انا بشكركم، السلام عليكم ورحمه الله.